البشير يا سيدي. تفضل يا سيدي. حريق وين؟ حي متينة مقابل مدرسة محمد إقبال. طيب ماشي ماشي اخوي، توكل على الله، توكل. هلا هلا. السلام عليكم. قديش نحاس والله؟ ليرتين. لو توزننا هدول معنا شوية توزني. ليش رخصان طيب النحاس؟ هذا الموجود، بدك بدكيش الله سهل عليك. كل هالتعب عشان ليرتين؟ هذا الموجود، حياك الله. تفضل. مرحبا عمي. هلا عمي. اعطيني باكيت دخان من البر احمر. لمين بدك اياه؟ لابوي. لابوك؟ اه. خذ. No.